قبل لا اشرح لكم عن الموديلات، اريد احكي بموضوع جدا مهم، هو انه احنا دائما نسمع جمله: احنا نعرض شيء ومن تجون تلقون غير شيء. احنا اللي نعرضه هو موجود قدامكم، الموديل موجود وكل الكمية مالته موجوده، بس انتم تتاخرون يلا تجون. يعني مثلا انا عارضه الموديل اليوم، تجيني ورا اسبوع طبعا ما تلقيه. اذا شفتوا موديل وعجبكم تقدرون تطلبوه ورا يوم، ورا يومين، بهالحالة راح تقدرين تحصلين عليه. بس رجاء هاي الجملة مال تعرضون شيء ونجي نلقى غير شيء ما اريد اسمعها، لانه هذا الموديل اللي راح احكي عليه، هاي البضاعة كلها قدامكم موجودة بالطابق الثالث بقسم الاطفال. تعالوا وياي خلي اشرح لكم هسه على هذا الفستان اللي يكون بهالشكل بهذا الجمال، سعره 22,000 فقط، توفر به عده الوان، بس باعوا وياي الكمية وباعوا الالوان اللي توفرت به. موجود عندنا متوفر، اول ما تشوفين الفيديو طلبي حتى تلحقين تاخذي. شوفوا لي القطعة هاي الثانية اللي تكون بهالشكل بهذا الجمال بهاي الخامايه الحلوه، سعرها 22,000 فقط، توفر به اللون البيجي وتوفر به اللون السمائي. ايضا اذا تحبون الموديلات اللي تكون للاعمار الصغيرة وفرنا لكم هذا الموديل بهالشكل بهذا الجمال، اللون الثاني مالته الزيتوني واللون اللي يكون عجوزي. موديلات كلش حلوة وراقيه وفرناها لكم ايضا بتشكيله بهالشكل تكون، هاي تلبس الاعمار اللي تكون قياساتها محيره. سعر هذا الموديل ايضا 22,000، توفر به هاي الالوان، اجى باللون الرصاصي الفاتح والطوخ، اجى باللون الجوزي واللون الزيتوني. موديلاتنا تجنن والكميه موجودة، رجاء ما نريد نسمع هاي الجملة من عندكم بعد، اول ما تشوفون الفيديو طلبوا الموديل اللي يعجبكم.